سيادة الدولة لازم تفضل. فأنا مش فاهم بالظبط هي أنهي دولة اللي أنتوا بتتكلموا عليها، يعني مين فين؟ يعني أنا فعلا مش قادر أفهم. أنا عايز حد مسؤول أو إعلامي لطيف من اللي بيطلعوا يطبلوا يطلع يشرح لي كده إيه ده؟ يعني الفعل ده يسمى إيه؟ ولو هم ما بيعملوش الكلام ده يبقى الكلام ده ازاي بيحصل؟ يعني فين بقى الامن اللي انتوا بتتكلموا عليه اصلا كدوله امان وكلام من ده؟ يعني فانا محتاج مسؤول من المسؤولين يطلع يشرح لنا ده ويخلي عنده الشجاعه كده والجراه ويطلع يفسر لنا الكلام ده يعني ايه. وانا مستعد ساعتها ان انا يعني لما يشرح لي ده يتقال عليا زي ما انتوا عايزين ان انا جيل رابع وان انا بخرب المؤسسات ومؤسسات الدوله والدوله عايزين تهدموها. لا، اللي بيحصل فوق الحدود سواء بقى من قضاء او من نيابه او من شرطه فوق الحدود تماما. فالمؤسسات دي بالنظام ده عايزه ايه من المواطن؟ مش فاهم. لو انتوا عايزين استقرار وعايزين تقدم وعايزين اقتصاد وعايزين بلد تمشي والعجله تمشي، يبقى ازاي يبقى الفعل ده بيحصل وعايزين يبقى البلد تمشي حالها كويس وعدل ونسكت؟ يعني بقى مش فاهم. اخر حاجه هقولها، انا شخصيا لما سني 25 هي الكرامه. البني ادم بدون كرامه ما يعيش بصراحه.